كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بشحال هادي ما شفتكم راه دايرين صافا؟ لاباس عليكم؟ كلشي هانين؟ علاش انا كنهضر بشويه؟ علاش ما عرفتش علاش. المهم كي دايرين؟ صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير. اليوم اول نهار في رمضان، انا عزيز عليا رمضان، كنحمق على رمضان، كنتسطى على رمضان. رمضان عندي شهر كيدوز الحمد لله على خير وبخير، وداكشي اللي نتمنى لكم نتوما ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحه والهنا والخير والرزق والتيسير والفرح والسعاده وكل ما تمنيتو ان شاء الله. دونك اليوم كما قلت لكم اول نهار في رمضان، اختكم باقا ما موجده حتى شي حاجه. ملي كنقول لكم ما موجده حتى شي حاجه، راني ما موجده حتى حاجه، والو راه يلاه درت اون ستوري في انستغرام وقلت لهم راه باقي ريحه رمضان ما دخلاتش عندي، وبصح نيت باقا ريحه رمضان ما دخلاتش عندي. هذه اول مره كتوقع ليا واقيلا، ما سي با غاف. المهم اليوم غنتكلفوا بهذا الشيء، اليوم غندخلوا ريحه رمضان في الدار. واول حاجه غنبدا ندير هي نصايب الحريره ديالي. بيان سور رمضان بلا حريره ماشي رمضان. المهم عندنا حنايا في هاد الدار لا ما كانش الحريره راه بحال ما كاينش رمضان. دونك غنبدا الحريره هي الاولى، غنصايب البريوات حتى هما، غنبارطاجي معكم المهم دي بتيت شوز اللي كنت شريتهم شحال هادي وباقيين في البواطات ديالهم، حويجات كنت خديتهم لرمضان وما بقيتش حتى عاقله اشنو خديت بالضبط. المهم غنوريكم من بعد اشنو خديت. ولا كان باقي ليا الوقت بوتيتر نمشي نصايب واحد لو بتي كوان ديكوري زعما باش ندخل ديك الاجواء ديال رمضان. المهم دونك هذا هو النهار الاولاني، غندوزو معكم وغدوزو معايا، ولا نتوما اللي غدوزو معايا، لحقاش نتوما ملي غتشوفوا هذا الفيديو غيكون ديجا داز النهار الاول والثاني والثالث على حسب امتى غنصايب المونتاج وتوجد لا فيديو تكون. المهم راك عارفين ان بتي بو لو ديرولمون. دونك المهم اتاكيو الحريره، يلا نبداو باسكو بغيت نشم ديك الريحه ديال الحريره. يلا الحريره اللي غندير حريره زعما تراديسيونيل، ما دخله فيها حتى شي حاجه زعما بارتيكولي، دونك فريمون حريره تراديسيونيل. هنا عندي بعدا العظومه ديال الحريره، العدس، الفرميسيل، لا صوص طوماط، البواشيش اللي حطيتو يفزق فوالا، بصله، كرافس، معدنوس، الكزبر. عندي هنايا دي بروشيت باسكو راجلي كيحماق على اللحم في الحريره، دونك مهم سي اوبسيونيل. انا كنبغي العظومه باسكو كيطلقوا بنا زوينه. عندي هنايا ضامه ديال السمن، ضامه ديال الزعفران والملحه والبزار. المهم غنوريكم لي زيبيس اللي غندير، غنقطع بعدا نوجد المسائل ديالي. وخاصني نوريكم هاد القراده، شوفوا هاد القريريده شحال زوينه، لقيتها في دولارama، ديري ليها واقيلا 3.50 $. شحال زويونه. غنوجد هادشي هنايا دغيا ونرجع لكم. البنات بغيت غير نوريكم هاد لاستيوس. كوم فو فوار انا لو بلان طرافاي ديالي ما عنديش كبير بزاف، داكوغ. دونك شنو درت؟ خديت هاد لا بلانش اللي كنت شريت من كوسكو، بلانش راه كبيره، وحطيتها بار دوسو لو لافابو، وغنستعملها هكا كوم اون اكستنسيون ديال لو بلان دو طرافاي ديالي. هكا سا مفي فريمون هاد ليسباس كله باش نخدم، دونك سا بو اتر سوبر براتيك. دونك تشوفوا في كوسكو راه عندهم هاد لي غروند بلانش. انا هاد لا بلانش الكبيره لقيتها في كوسكو اللي في لا ريف سود. غنخلي لكم هنايا غنخلي لكم لو لين ديال لا فيديو اللي درت ديال كوسكو، وهنايا غادي تلقاو البلاصه، العنوان، غتلقاو كاع لي زانفورماسيون. مي عندهم كنت خديتها وفريمون راها كبيره وعندهم ديفيرونت كولور، مي سي براتيك. هكا سا كوفر فريمون تو لو لافابو باسكو لافابو كوميم كبير، دونك هكا سا لو ريكوفر او كومبلي اي كوم جو دي سا فو في ان اسباس دو طرافاي اديسيونيل. دونك هذا هو لو بتي تروك. وشنو غندير دابا؟ غادي نجرب نطحن كلشي في هذا في الميكسور. غادي نجرب نحط البصله والكرافس، المعدنوس مع لا صوص طوماط، وندوزهم هنايا نطحنهم ونشوف لا طحن ليا داكشي مزيان، ونحطو في لا مارميت ديالي. جو في اسيي سا. دونك قطعت طريفات ديال لو كوب دو فو، طريفات صغار اللي غادي يجيو في المعلقه هكايا، طريفات صغار، وحطيت العظومه. ودابا غادي نطحن هذا الشيء. دونك في بلاصه لا صوص طوماط درت غير الماء فينالمون باسكو دو توت فاصون خاصني نحط الماء، دونك قلت غنحط غير الماء. مي بون باين لي هادشي تطحن مزيان. غنشوف، شوفوا والله الا تطحن مزيان. هانتوما وصافي. انا غادي نكب لو ميلونج ديالي. دونك دابا غندير لي زيبيس. درت الملحه، البزار، الخرقوم، شويه ديال القرفه، ودرت طريف صغير هكايا ديال الزبده. جو سي بان كاينين شي وحده كتجيهم شي شكل الزبده، ما كيما قلت لكم لحقاش ما عنديش السمن. الا كان عندي السمن، هذاك السمن غيعطي لا ماتيير غراس.
انا ما عنديش السمن دونك كندير طريف د الزبده وكتجي زوينه به. دونك فوالا بور لي زيبيس. وقلت لكم درت داما ديال البنه ديال السمن وداما ديال الزعفران. دابا غنزيد لا صوص طوماط. فوالا غندير حكا فيها 660 مليلتر وهي غنعمرها بالماء تقريبا 4 المرات. دونك صافي زدت الماء ودابا غادي ندير الحمص ديالي. دونك الحمص خليته مرقد من البارح دونك غنزيدو دابا. دونك غادي نخلي واحد 20 30 مينوت بعد هادشي يدور وعاد غادي نزيد من بعد العدس. صافي خليت الحريره واحد نص ساعه تقريبا. دابا غنزيد العدس. دونك العدس منقي مغسول غنزيدو دابا صافي وغنخليها طيب حتى يطيب الحيمات يطيبوا. وديك الساعه غادي ندورها بالمايزينا. دونك هنايا حطيت الماء كيتسلق باش غنسلق البطاطا ديالي وهنايا عندي البيض حتى هو كيتسلق. دونك دابا غنزيد البطاطا اللي قشرت وقطعت طريفات صغار باش دغيا كيطيبوا. اصلا انا محتاجهم يكونوا طريفات صغار دونك كنسهل عليا القضيه دغيا كيطيبوا بحال هكا. بلاتي ندوزكم لهاد البلاصه. فوالا دونك قطعت هنا بصيله صغيره شلطتها. غادي نحتاج شويه القزبر وشويه المعدنوس. on va essayer ça voir. ايه drôle والله لا كتقطع. سي با واش عندي لا تكنيك مزيانه مي فريمون كتقرد والله الا كتقرد فيها جوج لام دو لام. هاي عندي شويه ديال المعدنوس بوغ لي غولو ديالي. غنزيد عليه الطون في رمضان كناخذ ديما هاد البواطه الكبيره كتباع عند كوسكو ب 14 دولار. فيها تقريبا 2 كيلو. فيها كيلو 880 غرام دونك بريسك 2 كيلو ديال الطون. ولحقاش كنستعملو بزاف في رمضان دونك هكا كتجيني بلوز ايكونوميك. ملي كنحلها كناخذ الكميه اللي غنحتاج دابا. واش الاخر غادي غنحطو في هاد لابواط هيرميتيك دونك في هاد التابروير دونك هيرميتيك وكيتكونسيرفا ليا مزيان. الوغ فوالا درت هنا الطون. وشي الاخر كما قلت لكم درتو في هاد البواطه. درت فوق منه شويه زيت العود خليت فيه شويه الماء لتحت والفوق درت عليه شويه زيت العود باش ما ينشفش ليا بزاف الفوق وطيب لنا زوين حتى هو. فوالا دونك البطاطا وجدات غنحطها باش تصفى. البيض حتى هويا وجد حتى هو غادي نقيه. صفيتها ودابا غير غندوزها بالموس نقطعها شويه مازال نصغرها. فوالا وغنزيدها في الميلونج ديالي. قبل ما نقطع البيض ونزيدها فيها غندير لي زيبيس ديالي بعدا شي ساهل غير شويه البزار وشويه الملحه. غنخلط كلشي بعدا. فوالا دونك ها هما كلشي مخلط. دابا اش غندير غناخذ شويه غنديرو في هاد لو كونطنون وغنخليه منين غنبغي نصيب لي بريك تونيزيان غادي يكون عندي ديجا لو ميلونج ديالي. وهاد لو ميلونج اللي غيبقى هنا غنقطع البيض وغنزيدو فيه. دونك لي بريك تونيزيان كنهرسو فيهم البيضه دونك ما بغيتش يكون ديجا البيض عندي هنايا دونك سي بور سا جو في روتير من دابا باش من بعد نقدر نزيد فيه البيض ويكون مزيان زعما. هادي جو لا مي دو كوتي وهذا غنقطع البيض ونزيدو فيه. فوالا ها هو وجد. دابا غنصايب لي غولو. مي قبل ما نصايب لي غولو غادي نمشي نشوف الحريره ديالي فين وصلات. دونك غنحركها غنزيد فيها شويه ديال كونسونطري دو طوماط ونخليها واحد 10 مينوت ومن بعد عاد غندورها بالمايزينا. دونك نشوف بعدا الحريره فين وصلت. ها هي بغيت ندوركم هكا هاي كتبقبق.
دونك دابا غندور الحريره. درت هنايا 2 معالق صغار عامرين ديال المايزينا مع شويه الماء، وغنبدا دابا ندور في الحريره ديالي. فوالا يا سلام، شمو على ريحه شحال بنينه وزوينه. صافي غنخليها دابا هي هذيك المايزينا طيب شويه، ومن بعد غندير لا ميسيل ونكمل بيضات باسكو وي حنا كنديروا فيها البيض. جلست شي شويه باسكو رجلي كيضروني، ما تصوروش هكا البوان لا قاتليني. المهم دابا جلست غنبدا ندير لي خولو. دونك في بلاصه ما نبقى واقفه ونتنيهم قلت كتشوفوا الروينه من مورايا لي نوريكم. يجي مي سافونس بيانتو ان شاء الله. غنبدا نحط لكم لي فيديو ديال لو ديبي ديال هاد لي رينوفاسيون، باقي ما كملناش مي سا افونس الحمد لله. دونك المهم نرجعوا لي غولو ديالنا. قلت لكم دابا في بلاصه ما نبقى واقفه ونغولي غادي نجلس ونصايب لي غولو ديالي. غنصايبهم كلهم، غنطويهم كلهم وغنحطهم من بعد في لي زيبلوك باش هكا تكون فاصون لا فارس كاينه. دونك احسن نطويها ونحطهم من بعد نديرهم في لي ساك زيبلوك، ومن بعد غنحطهم في لا كونجيلاسيون ملي نحتاجهم نخرجهم. وهادشي اللي غندير شاك جور ملي غادي نصايب شي فارس جديده. هادشي اللي غندير كونتيتي اللي غادي نطوي ونحط في الثلاجه وصافي. كيبانش لكم راسك. الله بون. دونك بوغ الورقه كنستعمل هاد الورقه كتجيني زوينه و دغيا كتديتاشا مع بعضياتهم. دغيا ما كتقطعش زعما ملي كنفرقوها ما كتقطعش وكتجي زوينه. دونك هذه كتعجبني بزاف. انا خديتها من مارشي اطلس، سنو كتلقاوها في لي زيبيسري ازياتيك، وسنو ماكسي سوبر سي ايجيا مترو ولا كلشي دابا كيبيعوها. دونك دغيا كديتاشا ساهله. دونك فو بون اون كوير. الحقيقه انا كنمشي بيديا كتجيني العبر هو هذاك. دونك فوالا كناخد شويه هكا وكنحطو صافي. كنتني الجناب هكا وكنغولي السيغار، وما كندير حتى شي حاجه باش نلصقها. ما كنلصقها ما كنلصقها حتى شي حاجه، لا بصفر البيض لا بفرينه لا والو. ملي كنجي باش نقليهم كنحطهم هكا زعما هاد الجنب اللي هنايا كنحطوه هو الاولاني هكايا وما كيتحلوش ليا. فوالا دونك غنزيد دابا لا فيرميسيل كنكبها وكنحركها ميمطا باش ما تعجنش ليا، ما تلصقش مع بعضياتها وتعجن. دونك بوغ البريوات ساليتهم، حطيت 4 في كل ساك. دونك عندي 3 سكان فيهم كل واحد 4، و بوغ اوجوردي خليت 6. دونك هادشي اللي دفاسون لا فارس ديالي عطاتني 18 غولو. و اون بليس ما تنساوش بان كما قلت لكم راه عندي مازال لا فارس اللي غنصايب بها البريك تونيزيان. دونك فوالا سي ديجا با مال. الحريره ديالي قربت توجد. دابا غنزيد فيها البيض وغادي تكون وجدات نطفي عليها. دونك البنات غنبارطاجي معكم لي زاشا اللي درت في ستوكس. كما قلت لكم هاد لي زاشا درتهم هادي 2 3 موا. دونك جو سي با واش غتلقاوهم ولا ما غتلقاوهمش. المهم غنبارطاجيهم معكم. كنت درت لكم زعما اون فيديو فيلميت لكم هادشي كله، زعما درت لكم الفلوغ. سي جوست كو جي با يو لو طون دو فير لو مونتاج اي طون دوني كو سا في ان بو ترو لونطون جي ليسي تومبي. دونك بريف جو فو مونتر اشنو شريت. جو في كومونسي افيك هاد لونسومبل ديال هاد لي بول. دونك سي بريزونت كوم سوسي. جيسبر بانكم كتبان لكم مزيان في لا كاميرا. Donc c'est un petit ensemble هكا l'assiette donc le plateau مع le bol ديالو. donc
Donc je trouvais ça super joli, très intéressant. Donc la couleur تاهي زوينة, un joli blanc avec le marbré. عندنا هنايا هاد le petit espace, donc le petit plateau هنايا pour mettre les accompagnements ديال la soupe. Par exemple في رمضان تقدروا تحطوا هنايا دابا الحريرة مع شبيبيكية مع بريوات مع التميرة. Puis voilà, ça fait une portion individuelle pour chaque personne ديال الدار. Donc vraiment عجبني, je trouve ça super joli. لقيتو رخيص en plus. كانوا دايرين ليه بروموسيون, je pense كانوا دايرين ليه كاينه هنا, كانوا دايرين ليه 10 دولار. Vraiment un très bon prix, 10 dollars pour l'ensemble هكايا, super joli. La seule chose c'est que منين مشيت انا كان عندهم seulement 2 اللي كانوا بقاو ليهم وهما اللي خديت. دونك ها هو الاخر عندي هنايا. دونك كانوا بقى ليهم غير جوج وخديت les deux, malgré que j'aurais bien aimé avoir un ensemble de 4 puisqu'on est 4 à la maison. Mais bon, c'est pas plus grave que ça. Je vais essayer de retourner voir dans un autre stock si jamais j'en trouve. Je sais pas, je باقيين هاد les modèles ou pas. Mais bref, donc voilà, vraiment je trouvais ça super joli, très intéressant. عجبني بزاف. نوري لكم de plus près. Voilà, دابا كيبان لكم مزيان شتي. Voilà, très joli, vraiment زويون. Sinon une petite soupe avec un petit sandwich à côté. Bref, vous pouvez utiliser même le plateau بوحدو. هو تقدروا تحطوا فيه دي بتي نوا, تمار, شباكيه وتحطوا هكا كوم سيرفيس. دونك فريمون عجبني بزاف. Donc l'autre petit ensemble que j'ai acheté, هما هاد les petits bols عاوتاني. Quand j'ai fait mes achats, je pensais un petit peu au Ramadan. Donc لقيت هاد les petits bols qui sont super mignons. تا هما زويونين. Regardez la couleur, elle est vraiment trop belle. Les motifs également زويونين. Donc c'est un petit bol qui vient comme ça avec le couvercle ديالو. Vraiment عجبني الموديل ديالهم, عجبني la couleur parce que c'est pas une couleur اللي عندي في الفيسيل ديالي. Donc je me suis dit pourquoi pas. Vraiment كيتين. هذا فيهم 4, غنوريه لكم نقربوا لكم. Voilà, donc un ensemble de 4 وفيهم la cuillère ديالهم. Donc une petite cuillère à style asiatique. Donc voilà, je trouvais ça super mignon. عجبني vraiment le style ديالهم. C'est pratique يكون فيهم هكا le couvercle. Donc حتى لا ستفنا الطابله, تعرفوا في رمضان كنبداو نستفوا الطابله لو طون كلشي جلس الواحد يصلي وداكشي تقدر الحاجه تبرد. دونك هذا ça devient pratique, نسدو عليها هكا تبقى لينا دافيه شويه. دونك voilà, dites-moi ce que vous en pensez que j'ai comme هاد اللوين. غنقربوا لكم حتى هو باش يبان لكم مزيان. Vraiment زويون, une belle petite couleur ما بين le bleu et le vert. Voilà, très joli. Voilà, et pour accompagner le petit set ديال les bols, لقيت هاد la théière également في le même ensemble. Ça y a les mêmes motifs, la même couleur. Je me suis dit que ça serait joli هكا l'ensemble sur la table. Donc خديتها حتى هي. Et voilà, donc زوينه حتى هي. وهذه كانت ب 24.99 مي كانوا دايرين بروموسيون. ديك الساعه ملي شريتهم ما عقلتش شحال كانوا دايرين من غابه, واش 25% د غابه ولا 50% د غابه, ما بقيتش عاقله. مي جو سي كانت بروموسيون. وتا هذه سيتي لو ديرني سيت اللي كان عندهم. دونك فوالا فريمون زوينين, عجبوني بزاف. اي سا فير شونجمون هكايا الواحد يبدل في رمضان كيبغي الواحد يبدل وينوع شي شويه لا طابل ديالو. دونك هادو لي زونسومبل اللي خديت من ستوك. حاجه اخرى اللي خديت هي هاد لي كوفركل ريوتيليزابل. شفتوهم زويونين هاد لي كوفركل, sont super pratiques. Donc sont en silicone, ils sont extensibles et ils sont réutilisables. Voilà, donc كيجيو بحال هكا, فيها 6 de différentes grandeurs. Donc عندنا من الصغيره حتى الكبيره. Attendez, نجربوها في واحد هكا في un petit bol. نشوف la bonne grandeur هادي peut-être تجي. Donc il suffit de voilà fermer بحال هكايا. Et voilà, ça se ferme. ونجيو نحيدوه بحال هكايا. جو في اسيي. هذا مازال فيه اليدين, بلاتي نجرب بهاد لو بول بحال هكا. نجيو اي فوالا, كتجبدوه بحال هكا. وهانتوما سديتو بحال هكا, يبقى لكم شويه لا سوب ولا يبقى لكم شي حاجه بغيتو ترجعوا لها من بعد, تقدروا تغطيوها بحال هكايا و n'importe quoi. Donc اي حاجه كنسدوها بلو فيلم اليمونتير نستعملوا هذا. Donc je trouve ça super pratique. Comme je vous dis, le fait que ça soit réutilisable, donc c'est économique. Et voilà, donc vraiment عجبوني, ils sont super pratiques. غنوريكم كي دايره لا بواط ديالهم. وهادو كيتباعوا بشحال ب 15 دولار.
$15 وفيها 6. نبارطاجي معكم هاد لي بيتي trouvailles que j'ai trouvé في Dollarama. Donc c'est des petites lampes, c'est des petites bouteilles haka qui تحلو et à l'intérieur qui a la lumière. Donc je trouvais ça super joli pour décorer la table. Donc بلاتي نشوف فيها لي بيلوي. Attends نشعلها. Voilà. شوفوا هي شاعلة. Donc ça fait super joli, c'est original, c'est en verre. Donc super joli. كان هاد لو موديل بحال هكا هنايا عنده لي بتي ديتاي لتحت. كان هذا حتى هوايا. Et il y en avait une autre, celle-ci comme couleur ambrée. Donc dommage كانت غير وحده. En fait هادشي اللي لقيت. كانوا غير هاد ثلاثه اللي كانوا بقاو دونك خديتهم. Et au Dollarama encore, j'ai trouvé هاد les petits napperons vraiment غزالين. عجبوني بزاف. دونك كانوا دايرين ليهم $1.25. Donc زويونين. دونك عجبوني حتى هما بزاف. Donc l'autre petit partage اللي بغيت ندير معكم c'est un petit colis اللي وصلني. شويه الباروك دخل عندي في الدار. وهذا اللي هنايا اللي توصلت به من عند une amie qui est comme une sœur pour moi, Ilham. Je te dis merci énormément, ça m'a vraiment fait chaud au cœur, tu m'as surprise, je m'y attendais pas du tout. Donc صيفطت ليا شويه الباروك ديال رمضان بارطاجات معايا داكشي ديالها. Donc voilà, je vais vous montrer ce qu'elle m'a envoyé. Donc voilà, un bon ramadan chère Hanouna. Voilà, c'est super gentil. Donc j'ouvre avec vous. Voilà, oh là là, yummy yummy yummy. Voilà, سميتو هذا المقروط وقيلا ياك المقروط. Vraiment super sympa, ça sent bon. عرفتي الريحه ديالو غزاله ما شاء الله. On va se sucrer le bec ce soir et on va en garder pour le reste du mois. Donc vraiment c'est super gentil, ça sent très bon, j'ai très hâte d'y goûter. Et elle m'a envoyé également سلو. alors là حليت البواطه والريحه اللي خارجه من هذا السلو ما نقولش لكم ما شاء الله وتبارك الله. ميرسي بوكو إلهام, الله يخطيك ونتمنى لك كل خير ان شاء الله. ميرسي infiniment. Donc voilà, vraiment ça me fait chaud au cœur parce que كما قلت لكم ما كان عندي حتى شي حاجه ما موجده والو, ما وجدت حتى شي حاجه, ما كوموندي حتى حاجه. j'avais pas le temps ni pour préparer ni juste pour passer une commande. donc je me suis dit غنعدي بداكشي اللي كاين وصافي. c'est pas grave زعما ماشي مشكل. mais voilà, donc j'ai reçu aujourd'hui la petite surprise. donc voilà, merci beaucoup, ça me fait vraiment chaud au cœur. Donc j'ai deux autres petits partages à faire avec vous, des petits colis que j'ai reçus. Donc par contre ils sont en bas, donc حتى نهبط ونوريه لكم.
فطورنا وجد donc vraiment très simpliste hein, y a pas grand chose بريوات البيض شويه العصير les petites sucreries que j'ai reçues الحريره التمر pour les enfants et puis voilà c'est l'eau donc y a pas grand chose c'est comme ça notre table d'habitude en général je vous dirais là que c'est الحريره بريوات البيض that's it من بعد شي قهوه وaprès ça الا باقي فينا الجوع كناخذوا عشيوه. Donc voilà pour la petite table du premier jour de Ramadan. Donc nous on va s'asseoir, manger et je vous reviens après pour la suite de la vidéo.